بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة وطالبات مدرسة رواد المستقبل للغات، يسعدني ويشرفني أن ألتقي بكم في درس جديد من دروس اللغة العربية بعنوان سفينة نوح. سفينة نوح قرآن كريم، بعض آيات من سورة هود. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. صدق الله العظيم. الآيات ديت بتتناول قصة سيدنا نوح عليه السلام مع قومه. سيدنا نوح ظل يدعو قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، يعني 950 سنة، ومع ذلك لم يؤمن بسيدنا نوح إلا عدد قليل جدا من الناس، ورفضوا الإيمان بدعوته. فربنا سبحانه وتعالى أمر سيدنا نوح أن يصنع سفينة، لأن سيدنا نوح كان يعمل نجار. السفينة دي هتكون وسيلة لنجاة المؤمنين مع سيدنا نوح الذين آمنوا بالله سبحانه وتعالى وأطاعوا سيدنا نوح. ففي الآية الأولى يقول الله سبحانه وتعالى: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. فربنا سبحانه وتعالى أخبر نوح عليه السلام أن الناس الذين آمنوا هم من قد آمنوا ولن يؤمن غيرهم، فلا تحزن يا نوح على ما كانوا يفعلون من الشرك والمعاصي. كمان ربنا سبحانه وتعالى أمر سيدنا نوح وقال له بقى: واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. الله يصنع سيدنا نوح السفينة برعاية وحفظ الله سبحانه وتعالى وحمايته وعونه، وألا يطلب من الله إمهال الذين ظلموا أنفسهم بكفرهم لأنهم سيغرقون. ولا تخاطبني في الذين ظلموا، لا تتحدث معي في من ظلم نفسه ولم يؤمن بالله سبحانه وتعالى، لأنه سوف يغرق مع الكافرين. ويصنع الفلك. سيدنا نوح ابتدى يمتثل لأمر الله سبحانه وتعالى وينفذ أمر الله سبحانه وتعالى، ويصنع الإيه؟ ويصنع السفينة. فكلما مر عليه ملأ من قوم، ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. طبعا سيدنا نوح كان بيصنع السفينة في الصحراء، فكلما مر عليه جماعة من قومه أو أناس من قومه كانوا يسخرون من نوح عليه السلام. انت ازاي بتعمل سفينة في الصحراء؟ مفيش لا نهر ولا بحر ولا مية في الصحراء هتمشي فيها السفينة ديت، ليست هناك أنهار قريبة أو بحار، فكيف ستجري السفينة؟ سيدنا نوح طبعا كان عنده يقين بالله سبحانه وتعالى وثقة أن الله سبحانه وتعالى سينصره، فكان بيرد عليهم إن انتوا بتسخروا مننا دلوقتي، ان تسخروا منا اليوم لجهلكم. هم جاهلين بصدق الله سبحانه وتعالى وصدق وعد الله، فإنا سنسخر منكم غدا عندما تغرقون، أي أن المؤمنين بالله سبحانه وتعالى الذين اتبعوا نوح سيسخرون من الذين لم يؤمنوا وهم يغرقون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم، أي أنكم ستعلمون غدا أو في القريب العاجل من الذي سينزل عليه العذاب الفاضح أو المخزي في الدنيا، وكمان هيلقى العذاب الدائم في الآخرة. حتى إذا جاء أمرنا وفارت التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. لما جاء أمر ربنا سبحانه وتعالى بإهلاك الكافرين، كانت علامة ظهور أو بداية الطوفان
أن خرج الماء بقوة من التنور، اللي هو الفرن الذي يستخدم في خبز أو في إعداد الخبز، وكان علامة على بدء الطوفان. أمر ربنا سبحانه وتعالى نوح عليه السلام أن يحمل في السفينة من كل أنواع الحيوانات ذكرا وأنثى، احمل فيها من كل زوجين اثنين، يعني كل نوع من الحيوانات ذكر وأنثى. وأهلك إلا من سبق عليه القول، أي أنه سيركب معه في السفينة من آمن بالله وفقط، لأننا نعلم أن ابن سيدنا نوح وامرأته لم يكونوا من المؤمنين، وربنا سبحانه وتعالى استثنى هؤلاء الناس ان هم مش هيركبوا مع سيدنا نوح لأنهم لم يطيعوا أو لم يؤمنوا بالله سبحانه وتعالى. وكمان ومن آمن وما آمن معه إلا قليل، ربنا بيأكد على يعني عدد المؤمنين الأقلاء اللي آمنوا بسيدنا نوح، وما آمن معه إلا قليل، ده أسلوب توكيد هنعرف دلوقتي في مظاهر الجمال. في الآية اللي بعدها وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها، ربنا سبحانه وتعالى طبعا لابد أن يفتتح الإنسان كل أعماله بسم الله سبحانه وتعالى، فقال ربنا سبحانه وتعالى أمر سيدنا نوح أو قال نوح للناس اللي أمنت معاه أن يركبوا في السفينة بسم الله يكون مجريها أي جريها في الماء، ومرساها أي وقوفها ورسوها على الشاطئ. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم، أي أن الله سبحانه وتعالى يغفر ذنوب التائبين ويرحمهم. في الآية الأخيرة وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. سيدنا نوح رأى ابنه حينما تحركت أو جرت السفينة بالمؤمنين في موج عال، الموج ده كان ارتفاعه ارتفاع عظيم مثل ارتفاع الجبل، كان ابن سيدنا نوح في مكان من معزول بعيدا، أمروا أو نادى عليه أن يركب معه في السفينة، ولكنه أبى ورفض ولم يطع والده، فكان مع الكافرين وغرق لأنه لم يؤمن بالله سبحانه وتعالى. بعض معاني المفردات الواردة في الآيات: تبتئس، تحزن، الفلك أي السفينة، وحينا، إلهامنا، ملأ جماعة من القوم، سخروا منه، استهزأوا به، يخزيه، يفضحه، فار التنور أي نبع منه الماء بقوة، التنور فرن يخبز فيه، مجراها أي سيرها في الماء، مرساها مكان وقوفها، معزل مكان معزول. بظاهر الجمال اللي وردت في الآيات ديت: أوحي إلى نوح، هنا بناء الفعل أوحي للمجهول للعلم بالفاعل وهو الله سبحانه وتعالى، أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن، أسلوب توكيد وسائله إن وقد والفعل الماضي. اصنع الفلك، أسلوب أمر غرضه النصح والإرشاد. بأعيننا ووحينا، تعبير جميل يدل على حفظ الله ورعايته لنوح عليه السلام. كلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، كلما أداة شرط تفيد الاستمرار والتكرار، سخروا منه نتيجة للشرط اللي قبلها، فإنا نسخر منكم كما تسخرون، طبعا هنا برضو تعبير يدل على يقين نوح عليه السلام بنصر الله له وإهلاك الكافرين. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه، تعبير يدل على شدة العذاب الذي سينزل بالكفار وفيه تهديد ووعيد لهم. ويحل عليه عذاب مقيم، وصف عذاب بمقيم يدل على أنه لن ينتهي أبدا. إلا من سبق عليه القول، هنا تعبير جميل يدل على أن الله يستثني من العقاب، لا يستثني من العقاب مخطئا لم يتب توبة نصوحا. وما آمن معه إلا قليل، أسلوب توكيد وسيلته النفي بما والاستثناء بإلا. بسم الله مجريها ومرساها، تعبير جميل يوحي بضرورة التوكل على الله تعالى في كل أعمالنا. إن ربي لغفور رحيم، أسلوب مؤكد بإن، والتعبير بصيغة المبالغة غفور ورحيم يفيد كثرة مغفرة الله ورحمته بعباده. وهي تجري بهم في موج كالجبال، تصوير للأمواج في علوها وارتفاعها بالجبال. يا بني، هنا أسلوب نداء غرضه التنبيه، يوضح مدى حب نوح لابنه وإشفاقه عليه.
بعض الأسئلة اللي وردت في الآيات: بما أخبر الله تعالى نبيه نوح عليه السلام وبما أمره؟ أخبره بأنه لن يؤمن من قومه غير الذين آمنوا من قبل، وأمره بأن يصنع سفينة ضخمة بعون الله وحفظه، وألا يطلب العفو للذين ظلموا أنفسهم بكفرهم. أمر الله نوحا بصنع سفينة برغم قدرته على أن ينجيه بدونها طبعا ده إعلاء من الله سبحانه وتعالى لقيمة العمل وضرورة الأخذ بالأسباب. كيف تصرف قوم نوح عليه السلام معه أثناء صنع السفينة؟ كانوا يسخرون منه كلما مروا عليه، بما رد نوح عليه السلام على سخرية قومه منه. وعلى ما يدل ذلك رد عليهم بأنهم إن كانوا يسخرون منه اليوم لجهلهم بوعد الله سبحانه وتعالى، فإنه سيسخر منهم عندما يهلكون غرقا في الدنيا ويلاقون أشد العذاب يوم القيامة. وده يدل على يقين سيدنا نوح عليه السلام وثقته في نصر الله له. ماذا طلب نوح من ابنه؟ طلب منه أن يركب معه في السفينة حتى لا يهلك مع الكافرين. لماذا أمر نوح أن يحمل في السفينة من كل زوجين اثنين؟ ليه ربنا سبحانه وتعالى أمر سيدنا نوح أن هو يأخذ من كل الحيوانات ذكر وأنثى؟ لإعمار المكان الذي سترسو فيه السفينة ولحفظ النسل. إلى ما ترشدنا الآيات الكريمة في نص نوح عليه السلام: طاعة الله طريق الفلاح في الدنيا والآخرة، الصبر على الشدائد والثبات في المحن، الاقتداء بالرسل والأنبياء وأخذ العظة من قصصهم. ما العلامة الدالة على بداية الطوفان وبما أمر الله نوحا أن يفعل حينها؟ خروج الماء بقوة من التنور. أمره أن يحمل في السفينة من كل أنواع الحيوانات زوجين ذكرا وأنثى. أهل بيته ما عدا من لم يؤمن منهم زوجته وابنه والمؤمنين من قومه وكان عددهم قليلا. إلى اللقاء في درس جديد من دروس اللغة العربية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.